Assalamualaikum. كيفك أختي؟ الحمد لله، بس أنا كمان الحمد لله. لك في نسوان هيك يعني نيها نيجود يعني ما في مريض. مين اللي لو يعني نيها بس يعني نيها الحمد لله. بس قبل كتير يعني مريض هلا خفيف، بس هلا أنا موجوع كمان خفيف. قبل أنا هيدا كمان كسر ظهره، كمان كسر في فتلي شدية، في هلا شوية شدية صغيرة، في موجوع خفيف. بس هذا أنا الحمد لله. لك هذا مي شو أنا ما في يومي، أنا ما في ماشي، ما في حمل، أنا كله ما في. أنا زوجي حمل، أنا في حمام. أنا زوجي حمل، أنا في رياضة رو. بس كله زوجي. أنا أطبخ كمان زوجي. أنا حكيم حكي تانية. أنت مبسوط؟ أنت ما في تنشن راس في نها؟ أنت مبسوط؟ أنت كمان دغري ماشي، دغري نها، دغري يمشي. لكل هيك يعني نيها ليت شفتك فيديو تيك توك. أنا لحاله بالبيت، أنا جوزي برا شغل، أنا في فيديو، أنا شو بدك في هذا بالبيت لحاله. أنا بعدين فيديو، أنا تيك توك هيك. بس أنا هون ما في أختي، ما في ماما، كل شي ما في. أنا كله بنغلاديش، أنا لحاله بالبيت. أنا مقصود. شفتك أنا مقصود. أنا ما في مقصود، والله أنا ما في مقصود. أنا شفتك الله عينك. بس برضه أنا الحمد لله. أنا الحمد لله. أنا هلا ما بعرف أنا شو مشكل. أنا في حرب، أنا ما بعرف. أنا مشغول، أنا حرب، أنا مشغول. هذا دنيا، هذا الدنيا مشغول. حياة طاب، والله حياة طاب. أنا هلا كمان موجوع. أنا دواء، أنا دواء كتير، أنا دواء كتير. ما بعرف هيدا إنسان كمان ما بعرف. أنا دواء كتير. هي شفتك أنا دواء، أنا دواء هيدا بعده. هونيك كمان أنا دواء بعده. أنا مريض، أنا ما بعرف. أنا هيمتى ماشي، هيمتى يمشي، أنا ما بعرف. والله أنا ما بعرف. كله نسوان صار بعدين يعني. والله أنا دغري بعدين إني دغري قلت أنا هنا إيش؟ أنا شو بدك؟ أنا الله كله الله صار هيك أنا شو بدك؟ أنا وقت شو بس كلي تيك توك. لا أنا صار أنا في هيك الله هيك كله. أنا شو بدك؟ أنا هلا والله أنا مقصود، أنا مقصود، أنا مقصود، أنا كتير مقصود.